السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير، نتمنى كلشي يكون مزيان، نتمنى لكم عواشر مباركة. كيف غاديين مع رمضان؟ كما كنقولوا هذه ال10 ايام الاواخر، كنتمنى لاي واحد كيشوف هذا الفيديو الله يسهل عليه وكثروا من الدعاء، الله يجازيكم بخير. كيف ما كان كيقول الرسول صلى الله عليه وسلم في العشر الاواخر: اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. حاولوا هاد الدعاء تقولوه بزاف، حاولوا تكثروا منه في هاد الاواخر ديال رمضان، وان شاء الله غادي يسر لكم الامور. وحاولوا تكثروا من الدعاء، وحاولوا تكثروا من الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما نطولش عليكم، نبداو هاد الفيديو. هاد السيد اللي في التصويره، يمكن اللي شافو فيكم في الزنقة غادي يتعاطف معاه، يمكن اللي شافو فيكم وهو دايز من حداه او لا غير شفتيه من بعيد غادي تقول على ان هاد السيد مسكين ما عرفتش اشنو وصلو لهاد ال niveau، كيفاش وصل لهاد الشيء، واش تزاد هكا واش لا. القصة ديالنا ديال اليوم غادي نهضروا على هاد السيد بالضبط. اي يا سيدي، على هاد السيد بالضبط. هاد السيد عاود لينا story ديالو ملي وهو صغير دازو عليه واحد المعاناة. نبداو. السلام عليكم، انا سميتي حميد، كنسكن في واحد المدينة اللي قريبه لطنجه. قصتي بدات من الصغر، عشت واحد المعاناة اللي صعيبة، عشت على انني يتيم الاب ديالي ما كنعرفوش، كبر غير مع الام ديالي، هي الوحيدة اللي كبرتني. نقدروا نقولوا انها تقاتلت عليا، ما خلاش ما دارش على ودي، ولكن ما قدرتش تعيش بلا راجل حيت صعيب عليها الحال. قصتي اولا المعاناة ديالي بدات ملي وانا صغير، ملي تزوجت ماما براجل الوالدة، اولا نقولوا من الزوج ديال الوالدة. قصتي كانت قصة صعيبة، ما قريتش كيف الوليدات، ما عشتش كيف الوليدات، ما حسيتش براسي طفل بحال الوليدات. ملي وانا صغير كان عندي واحد المشكل، كان عندي واحد الاعاقة في اليد ديالي، في اليد اليسرى ديالي بالضبط، ما كنتش كنقدر نتحكم بها مزيان، كانت عوجه واحد شوية، ولكن الحمد لله هذه خليقة من عند الله، كنحمد ربي وكنشكره. انا ملي وانا صغير قيدني الراجل الام ديالي انني نخرج نخدم معاه، بحكم على انه عنده droguerie وكيبيع داكشي ديال ال sanitaire. حاولت نخرج نخدم معاه، ما لقيت ما ندير، خاصني نخرج، حيتاش الا ما خرجت كناكل العصا، والوالدة ديالي حتى هي كتسمع الهضرة على ودي، وانا ما نقدرش ندير شي مشكل اللي غتخلي الوالدة ديالي انها تسمع الهضرة على ودي، او لانها يوقعوا لها مشاكل بسببي. ما عليناش، بقيت خدام معاه، الحمد لله تعلمت الحرفة، شربت الحرفة، وليت مزيان، وليت كنقابل المحل راسي، ولا كيتيق فيا، نحمد الله ونشكره. وتا انا كنت محل الثقة، عمرني هزيت ليه درهم من المجر، تا انا ديما كنبغي غير الحاجة الزوينة، ما باغيش المشاكل وما باغي حتى شي حاجة اللي غتجبد ليا الصداع. حتى لهنا كلشي مزيان، حتى غيتسلط عليا واحد النهار واحد السقع، واحد النصاب، واحد الانسان اللي شنقول لكم الله ياخذ فيه الحق، بسبابو حياتي تقلبات 360 degrés اولا 180 degrés plutôt. حياتي ترونت، حياتي ما بقيتش عارف كيفاش طرات، اولا بحال كنت في شي حلمه، بحال كنت ناعس حتى فقت لقيت كلشي يتخربق. جا عندنا السلام عليكم. وعليكم السلام. كنت انا جالس مورا ال comptoir، وقف عليا لابس costume bien habillé، كلشي مزيان، كلشي نقي، حاط واحد الطوموبيل، كلشي بخير. تحلف عليه ما تقول انه يدي لك الجريان، مدير صافي. وقف عليا السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي انت مول المحل؟ قلت ليه لا، ها هو مول المحل. بحكم ان راجل الوالدة كنعيط عليه با، عيطت عليه با، با دار عندي، قلت له واحد السيد راه بغاك، داكشي اللي كان. جا السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي واش انت هو مول المحل؟ قال لي نعم هو انا سيدي. قال لي الله يخليك، راه حنا كنبنيو في واحد المصحه وحنا اللي شادينها، وما غتكونش غير مصحه، حنا الشركة ديالنا كتشد المصحات، كتشد لوطيلات، كتشد بزاف د الحوايج. قال لي يا سيدي بغيت نبدا نتعامل معاكم، غتعطيني شي devis، وإلا درتي معايا ثمن زوين انا غادي نقنع ال directeur وغادي نجيو نتقداو من عندكم، ولكن غدير لي ال commission ديالي. راجل الوالدة طمع، قاد ليه ال devis، قاد ليه كلشي، عطاه ال devis، كاشاه ليه، مشى. قال لي ان شاء الله انا غنشوف باش ما كنعيط لك، ها هي نمره التليفون ديالي، ها فاش غنتواصل. داكشي اللي كان. دازت واحد السيمانة حتى رجع السيد. ملي رجع السيد، الزوج ديال الام ديالي ملي شافو هو يقول الله هذه هي البيعة والشريه. قال لي سير دخل حتى لداخل، انا نقضي الغرض، ملي نعيط عليك وجد لي السلعة اللي قلت لك. قلت لي صافي واخا. داكشي اللي درت، دخلت لداخل كنشوف فيه من بعيد، كيبان لي السيد كيهضر هو وياه. قال لي صافي راه بغينا داك la commande، جمع ليا. عيط عليا حميد، حميد، جيت عنده، نعم با. قال لي تجمع لي هاد السلعة اللي في ال devis. مشيت دخلت جمعتها، قديت لي كلشي في كريطنات، حطيتها ليه، قلت ليه نحطها لي على برا. قال لي حط لي كلشي السلعة على برا نفيريفيها معاه. داكشي اللي كان، بدا كيفيريفي مع السلعة، فيريفي مع كلشي. قال لي بسم الله دخل عندي. السيد هو يجبد لي شاك، قال لي لا خويا حنا ما كنتعاملوش بالشيكات. بحكم داك ال commercial قال لي شوف حنايا عندنا كلشي قانوني، تقدر تسول عليا، الشركة ديالنا راه كبيرة، راه دخل غير الانترنت وكتبها، ها الاسم ديال الشركة ديالي، ما عندك مناش تخاف. ما تقشيش، انا راه عمر شي شيك رجع ليا impayé، تقدر تمشي لاقرب بنكه ليك وغادي تشوف. وبحكم على ان داك النهار كان الجمعة، مشيت عيط عليا الزوج ديال الام ديالي، قال لي حميد اجي هنا. مشيت لعندو قال لي هاك هاد الشيك سير سول عليه هاد البنكه اللي قدامنا. مشيت بحكم انها كيف قلت لكم كانت الجمعة، لقيت كلشي ساد. رجعت عنده قلت ليه با راه كلشي ساد. هو يقول عرفت غدير، ما تنفع ما تضر، ارا داك الشيك. خداه من عندي ويقول ليه شوف خويا حاول تخلصني الله يرحم الوالدين ب l'espèce، حيت انا راه ما كنقبل الشيكات. السيد ملي شافو كاك هو يقول لي شوف الا كان بحال ما هكذا اسمح لي، انا من غير الشيك راه ما غنعطيكش، حيتاش ما نقدرش نخلصك l'espèce على حساب la facture وعلى حساب حتى الشركة ديالنا خص traçabilité تبقى. قنعوا بالهضره. ملي قال ليه يا اما خذ الشيك ولا خذ سلعتك، زوج الوالد ديالي طمع، قال لي صافي قتي الغرض، سير الله يسر امور. داكشي اللي كان. دار الشيك في المجر، صافي فرحان كلشي هو داك. مشينا تغدينا، ما حليناش داك العشية، عاقل على الان الامارة. صافي ديك الليلة قال لي سير بات انت في المحل. مشيت بت في المحل، ماشي مشكل، الدنيا هانيه. مولف مرة مرة كيقول لي سير بات في المحل، راكم عارفين راه كيبغي يبقى هو والزوجة ديالو، ما جاتش انايا قدوكا ونبقى نسمع لهم. داكشي اللي كان. مشيت للمحل الغد لي صباح جا كلشي مزيان. السبت نهار الحد ما خدمناش، نهار الاثنين مع الصباح قال لي عطيني داك الشيك، عطاه الشيك. مشى للبنكه، السلام عليكم. وعليكم السلام، بغيت ندفع هاد الشيك في الحساب ديالي. خداه من عنده السيد اللي في l'agence، قال ليه الشريف شكون عطاك هاد الشيك؟ قال لي راه واحد السيد جا تقدم عندي شي سلعه وعطاني الشيك. قال لي ولكن راه نصب عليك. كيفاش نصب عليا؟ ما مسنيش ولا؟ قال لي لا مسيني وكلشي هو هذاك، ولكن الشيك راه مزور. قال لي شنو ما كتعرفوش الشيك؟ قال لي لا انا راه ما مولفش كنخدم بالشيكات وانا. قال لي شوف الله يخليك، هاد القضية راه فيها الحبس، سير عند البوليس وديكلاري، حيت هاد القضية راه كيما دارها بك انت يقدر يديرها بزاف الناس. داكشي اللي دار، مشى ديكلارا، مشى لعند البوليس، ها اللي كاين ها اللي كاين ها اللي كاين، عندك شي كاميرات؟ عندي. رجعوا الكاميرات، قلبوا، لقاو على ان هاد السيد هاد الوجه اللي في الكاميرا انه ديكلاراو به بزاف ديال الناس، وهذه هي الحرفة ديالو، على انه كيجي عند الدروغريه دوك الناس الصغار وكياخذ من عندهم quantité كبيرة ديال السلعة وكيعاود يمشي يبيعها بارخص ثمن، والمهم هو رابح في كاع الحالات، واخا يبيعها باقل ثمن بالنص بالربع، هو كاع الحالات رابح. تخيل معايا حنا بحال حنا تقدم عندنا 8 المليون ديال السلعة يقدر يبيعها ب2 المليون وهو عنده ربح، ما عندوش مشكل. جا راجل الوالدة ديالي المحل كيغوات، تفو على كنز، حيد ليا من هنا، خرج بحال هكاك من نهار الشك باش تربح، انا مالي على هادشي كامل، انا اش بغيت بيكم، سير بحالك، انا جبتي عندي، انا ما عندي ما ندير بك، سير بحالاتك. شفت واحد ما كنقول لي بوز، قال لي ما درت والو، قال لي ما تهضرش معايا، سير بحالاتك، خرج عليا، وبدا كيعرف فيا بهضره خايبة. مشيت كنبكي للدار، قالت لي الوالدة ديالي مالك؟ قلت لها راه اللي وقع واللي وقع اللي وقع. الوالدة ديالي حتى هي ما جاتش معايا، حتى هي جات من جهة الزوج ديالها، قالت لي انت باغي تخرج عليا، انت ملي وانت صغير وانت فيك المشاكل، واش انت باغي تطلق لي من راجلي، بغيتي تخرج علينا، بغيتي هادي بغيتي هادي بغيتي هادي. وانا كنبكي كنبكي كنبكي، وهي تشوف لي في عينيا، شافتني كنبكي وهي تلوح لي 400 ريال، قالت لي شد. سير خرج عليا من هنا، ما بغيتش نبقى نشوفك مرة اخرى، اخر مرة نشوفك. وانا كنبكي كنقول لها ولكن ماما انا فين غنمشي؟ كتقول لي ماشي شغلي، سير في حالك، بعد مني، كنت غتجبد لي غير المشاكل. هز حوايجو مشى في حالاتو. خرجت من الدار راسي مقلوب عليا، فين غنمشي؟ ما عرفتش فين غادي نمشي، وانا باقي صغير ما عارفش فين غادي نمشي، فين غنمشي، فين غنجي، لحد الساعة ما عارفش. الحاجة الوحيدة اللي طاحت لي في بالي هو انني غادي نمشي للمحطه. داكشي اللي درت، مشيت للمحطه، بقيت جالس تما كنحاول ما نعش، حيتاش بزاف ديال الناس كيبغيو غير يطمعوا فيك الا عرفوك ما عندك فين تبات. وبحكم انني انا ماشي شي ولد شمكار اولا شي حاجة، حاولت ال maximum انني نقلب على بلاصة فين نبات باش ما نبقاش بيت في الزنقة، وباش ما يطمعوش فيا ناس اخرين. فكرت في خالتي، مشيت لعندهم كندق عليهم في ديك الليل. سلام خالتي، كي دايرة لاباس؟ قالت لي مالك ولدي؟ قلت لها جيت نشوفك. قالت لي دخل دخل اوليدي، مرحبا بك. دخلت عاودت لها القصة ديالي، قالت لي لا ما كانش عليها دير هكاك، ان شاء الله راه غدا غادي نعيط ليها، وباش ما كان غادي يكون غير الخير، دخل اوليدي باش. داكشي اللي درت، تعشيت معاهم، جلست بت معاهم، ضحكوا معايا. بالليل كنسمعها كدوي مع الام ديالي في التليفون، قالت لها ولكن راه ما نقدرش نخليه عندي، راه انا عندي البنات، راه ما يمكنش ليا راجلي راه ما غيبغيش هادشي. صافي وتقول لها ما عندي ما ندير اختي، انا راني دويت معاك انت الاولى، الا بغيتي راه غدا نصيفطولك نعطيه باش يركب، ما بغيتيش انا راه ما نقدرش نخليه عندي. وانا كنسمع ديك الهضرة بالليل وعارف المصير ديالي انني غدا غادي نبات في الزنقة. فقت الصباح مشيت عند خالتي سلمت عليها، حسيت بها بغات تقول لي وليدي راه ما خصكش تبقى معايا، وانا سمعت كلشي. قلت لها خالتي، شافت فيا بديت كنبكي، قالت لي مالك ولدي؟ بقيت فيها واخا هكذاك، وهي تقول لي مالك ولدي؟ قلت لها خالتي انا ما غنقدرش نجبد لك المشاكل وانت عندك غير البنات، وما نبغيش لك المشاكل، انا غنمشي في حالاتي. الا قدرتي يا خالتي عطيني غير باش نديباني راسي، الله يرحم الوالدين، حيت ما نقدرش نبات في الزنقة. داكشي اللي كان. مشات حلت البسطام ديالها، عطاتني 200 درهم، خديتها مشيت directement للمحطه، بقيت جالس تما اش غندير ما ندير. حاولت ديك الليلة بت في المحطة، تخيلوا معايا بيت كيف ما كنقولوا، عين ناعسه وعين فايقه، اللي تحرك من حدايا كنقفز، اللي داز من حدايا كنقمز، اي واحد. شوية جا عندي واحد السيد، السلام عليكم. وعليكم السلام. راجل كبير، قال لي وليدي اش بغيت دير هنايا؟ كتسنى في الكار، بغيتي شي بلاصة؟ قالت ليه لا انا غير جالس هنا وصافي. قال لي فين هو داركم؟ قال لي لا انا ما عندناش دارنا، ما كاينينش. قال لي فين مشاو؟ قال لي لا راه وقعوا لي شي مشاكل ولكن ما عنديش فاش نبات. شاف فيا ويقول لي عرفتي اش غدير؟ يلا بات معايا. انا ديك يلا بات معايا وواحد الضحكة دار فيا ما ارتاحيتش، تخلعت. داكشي اللي درت، تميت غادي معاه، يلاه قربنا للدار ويقول لي انا غادي ننزل للصيدليه ونجي. تنكريت، اش غيمشي يدير في الصيدلية دابا؟ مشى للصيدليه وهو يجي مع جا، هو يبان ليا حاشاكم حط حدايا الواقي préservatif، زعما فهم راسك هادشي اللي غتمشي دير هاد الليلة. في اول feu rouge شفت بحال ما هكداك وانا نزل كنجري، وبدا عليا اجي اجي اجي، خفت مشيت كنجري لدرجة الشكاره ديالي اللي فيها حوايجي خليتها ليه. ملي ما بغيتش نوقف مشيت كنجري، هو لاح ليا الشكاره من الشرجم ومشى في حالاته. انا بانت ليا شكارتي ملوحه تما، مشيت هزيتها ومشيت، تاكدت على انه مشى. رجعت للمحطه، تخبيت في واحد القنت وبقيت جالس. الغد ليه الصباح غادي كندور، لقيت واحد مول طيبوهاري. السلام عليكم. وعليكم السلام. قلت ليه شوف الله يرحم والدين بغيت نخدم الا ممكن وهذا وهذا. قال لي انا وليدي فاش غنخدم؟ قال لي الله يجازيك بخير، لا تعرف شي واحد خصو شي واحد ولا هكا انا مستعد نخدم. كان شي واحد بغى شي كريريسي يكري ليا انا نبيع طيبوهاري ما عنديش مشكل. والو ما لقيتش ما ندير. مشيت شريت واحد الصنيديقه، شريت واحد السراج، واحد الشيته، ومشيت كنسيري الصبابط. تخيلوا معايا دري نقي ما شمكار ما كنكمي ما حتى شي حاجة، كيسيري الصبابط. الخدمة ماشي عيب، المهم كنقول ندبر على راسي. وراكم عارفين اخوتي ملي كتكون كتسيري الصبابط راه كتولي القمه ديال الذل. تخيل معايا اللي يسوى واللي ما يسواش يحط لك رجليه وكيبدا يتفطح عليك. انت كتسيري ليه في سباطو وكتمسح ليه في سباطو، وهو كيتخيل راسو بحال شي امير فوق منك، بحال شي عبد ديالو. نتايا كاين بعض المرات شي واحد كيدفعك برجلو العاني قدام صحابو باش يضحك. كاين شي واحد كتسيري ليه سباطو كيعطيك 2 دراهم. كاين شي واحد كتسيري ليه سباطو كيبدا يعيق عليك. عرفتي، واحد النهار ما تنساش ليا، فيا الموت ديال الجوع ودزت من قدام واحد القهوه، واحد السيد جالس هو والابن ديالو. تخيلوا معايا، عرفتي، فيا الموت ديال الجوع وهو جالس هو والابن ديالو، ولدو كياكل واحد المبيط بط، كياكل في واحد الساندويتش، وفيا الموت ديال الجوع. مرة مرة كنشوف فيه، عرفتي، ريوقي دازو، بغيت نقول ليه ذوقني وما قدرتش، لدرجة صبرت تاعيت وانا نقول ليه عطيني فريته. شاف فيا داك السيد اللي كنسير ليه في سباطو وقول ليه ايه كنت مرق، قال لك عطيني فريته. عرفتي، حسيت بقمة ديال الذل. هو يقول لولدو قدامي: انت ولدي الا ما خدمتيش راه غتولي بحال ما هاد الميكروب. هو يدفعني، قال لي حيد في حالاتك، ما بغيت تسيري ليا ما نسيري لك. هو يضرب لي الصندوقه ديالي برجلو. تخيلوا معايا، حسيت بالدنيا دارت بيا. نهز حجره نضربو، ندير فيه شي حاجه. انا ماشي ديال داكشي، انا باغي غير الحلال، ما باغي حتى شي حاجة خايبه. داكشي اللي درت، حدرت راسي ومشيت. الدنيا الضيم طايح عليا، الدنيا دايرة بيا. بان ليا واحد السيد وعيط عليا، قال لي السلام عليكم، اجي عندي. مشيت لعندو، قال لي جلس. جلست. قال لي فيك الجوع؟ قلت لي فيا الجوع. هو يدوموندي لي ديك الساعة على واحد بيتزا. يا خوتي، عرفتي ديك الريحة ديال البيتزا ملي تحطات قدامي، وانا شحال ما واكل، كناكل عاد فات في داكشي اللي كنصورو، كناكل باش كنحاول maximum نجمع باش نكري شي بويات ولا شي حاجه. عرفتي، بحال كنت في الصحراء وعطيتيني النعمه. ما نعاودش ليكم واحد الاحساس كيدير. ما عليناش، بديت كنمسح ليه في صباطو ملي كليت. هو يقول لي فاش خدام؟ بديت كنعاود ليه القصة ديالي. واحد الوقيته بدون سابق انذار وهي تنزل ليا واحد الدمعه. هو يقول لي ولدي؟ قلت ليه نعم. قال لي غندير معاك واحد الخير، يلاه معايا. انا ملي قال لي يلاه معايا وانا نتنكره، دخلتني عاوتاني تينكره بحال داك النهار داك السيد بغى يدير ليا في محطه. قلت ليه شوف الشريف، بغيتي تعاوني عاوني دابا، اما باش نمشي معاك راه فايت طرا ليا هاد ال plan. هو يقول ليه ايه احترم راسك شويه. قال لي انا راه ماشي من داك النوع، انا راه عندي ولدي في التقاده ديالك، وعندي ولدي اخر كبر منك، وعندي ولدي اخر تقريبا راه يدير منك ال double. انا راني حاج وما باغيش المشاكل. داكشي اللي كاين. ملي قال لي هكا مشيت معاه، خلص داكشي مشيت معاه. قال لي يلاه معايا لواحد ال dépôt. مشيت معاه حتى كنتفاجئ وقفنا قدام واحد المحل، واحد المحل كبير ديال الحوايج. دخلنا كلشي، ملي دخلنا كنتفاجئ كلشي سي الحاج، سي الحاج، سي الحاج. كيحسب لي انا راه client ديالو. قال لي خذ لك ما تلبس. خديت ما نلبس والحمد لله. بعدا كنحمد الله وكنشكرو ملي كنقيد شي لبسه وكنشوف راسي في المراية وكيبان راسي انني باقي زوين، كنقول ها انت راه كاين زين، راني cute. حنا راه ماشي ما زوينينش، راه حنا غير ما عندناش فلوس. وداكشي اللي كاين. كساني الله يجازيه بخير في هذا النهار، وهو يقول لي شوف، انا غندير معاك واحد الخير بحكم هادشي اللي عاودتي ليا وال situation اللي طحتي فيها مع راجل امك، امك ما عقلتش عليك. ها انت هاك هاد 2000 درهم، سير قلب لك على شي محل سكن فيه، وان شاء الله انايا في هاد السيمانة غنتصل بك باش تجي تخدم معايا. داكشي اللي درت، مشيت قلبت على محل بالفرحه ديك 2000 درهم. قلبت على محل، كريت واحد البويت وكوزينه في واحد السفليه باب الراسو، والحمد لله. عرفتي، فرحت فرحت. تخيل معايا ملي دبرت على داك المحل وفرشت غير الكارطون وفرحت واحد الفرحة اللي كبيرة ملي دخلت وسديت عليا الباب. كنقول الله، حتى انا وليت بداري، وان شاء الله ربي كبير ما غيخيبنيش. انا باغي ندير غير الحلال. ما عليناش، دازت واحد السيمانة ما عيطش ليا السيد. هاد السيد غنسميوه الحاج. ما عيطش ليا الحاج. بقيت كنتسنى كنتسنى كنتسنى، لحسن الحظ انه كتب لي نمرتو في التليفون وانا نعيط ليه. السلام عليكم. وعليكم السلام سي الحاج. نعم. قال لي انا هو داك الولد حميد. شكون حميد؟ السيد اللي كان سيرا لك صباط وديتيني وكسيتيني. قال لي ما عقلتش عليك. قال لي انا كسيتك؟ قال لي اه. قال لي وجي عندي البلاصة فين كسيتك. مشيت عنده، ملي شافني هو يبدا يضحك، قال لي عقلتي على البلاصه؟ قلت له واش غندير السي الحاج، راه خيرك سابق، راه ما نساكش. قال لي واخا نموت. راه كريتي شي بويت؟ قال لي اه. قال لي راه عيطت لك قبيلة. قال لي لا، انا بحكم التليفون ما كنبغيش ندوي فيه بزاف. جاتني في شكل، كيفاش ما كيبغيش يدوي في التليفون بزاف؟ ماشي سوقي انا، مهم بغيت غير نخدم، ما كيهمني حتى شي حاجه، خصني غير نعيش. هو يجلس معايا، مشينا لواحد ال resto، دخلنا ليها عاوتاني كنتفاجئ انه مول ديك ال resto. السيد تبارك الله طلع لاباس عليه، غير الطوموبيل اللي ركبنا فيها هاد المرة فين تبان الطوموبيل ديال ديك النهار، طوموبيل كبيرة وما شاء الله. عرفتي ملي ريحت الفخامه، غير ريحت وندير ديك واحد الريحة كانت في ديك الطوموبيل، يا سلام. تخيل معايا مع انا ناعسه في الكارطون هاد الايام، ملي تكيت على داك الكوسان داتني عيني. ما عليناش، صافي دخلنا ال resto كلينا. سولني قال لي بغيتي تخدم؟ قلت لي بغيت نخدم. قال لي الا بغيتي تخدم راه خاصك تقول القلب ديالك قاصح. كيفاش؟ ياك لاباس؟ خاصك ما تخاف من حتى شي حاجة، انا اللي غنقولها لك هي اللي غديرها، ولكن الا مشات حتى خرجت الخدمة ديالك او لا بارطاجيتي هادشي اللي غنقول لك مع شي واحد راك غادي تموت. اعوذ بالله، اشنو هاد الخدمة؟ خلعتيني السي الحاج. قال لي شوف، عمرك كميتي الحشيش؟ قال لي لا عمرني كميتو. كوكايين؟ قال لي لا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لي شوف، الا بغيتي الفلوس وبغيتي تعيش في مستوى احسن من هذا راك غادي تخدم مزيان. قال لي سي الحاج وانا ايدي راه معوقه. قال لي شوف، هاد الخدمة ما تحتاجش فيها ايدك، وبخصوصا هاد القضية ديال اليد ديالك معاقه وهكا غتستافد منها وغتستافد منها مزيان. اش بان لك تخدم؟ قال لي نخدم. قال لي راني دويت معاك، راه الا بديتي حتى عطيتي الموافقة ديالك ما كاينش رجوع من الطريق، ولكن اللي نضمن لك انه غتولي لاباس عليك. شفت عيت غنخدم السي الحاج، انا ليها. قال لي واش متاكد؟ قلت لي انا ليها متاكد. هذاك الشيء اللي درنا، شرح لي النوع ديال الخدمة، شرح لي مزيان، ها اللي كاين ها اللي كاين ها اللي كاين ها اللي كاين. قبلت وبغيت نخدم حيت ما عنديش مشكل، ما عندي ما ندير، خاصني نخدم. صافي خوتي، نوع الخدمة انا نقولها لكم. نوع الخدمة ديالي هي انني غنولي نهز الحشيش من مدينة طنجه ونديه للرباط، فاس، مكناس، بوجدور، ناظور، كازا، العيون، في اي بلاصة فين ما قال لي سير خصني نمشي. غتسولوني كيفاش كندير هادشي، انا غنشرح لكم كما تا هو شرح ليا. قال لي انت بحكم ان ايدك معاقه انا غادي نقاد لك واحد ال profil اللي غتخدم عليه، ولكن خاصك تدخل في الدور مزيان. قلت لي اما هو. قال لي غادي تولي قدام الناس انك كتمشي في واحد الكروسه، يعني انت بحال ما كتمشيش. قلت لي كيفاش؟ قال لي يلاه معايا. مشينا لواحد الهونغار كبير ويوريني واحد الكروسه ديال المعاقين ديال صحاب ذوي الاحتياجات الخاصة. قال لي كتعرف تمشي بهادي؟ قلت ليه لا. قال لي انت ركب عليها وخصك تحاول تريني عليها مزيان. هذاك البيت اللي كتشوف فوق غتبات فيه واحد 3 ايام، غتريني. ملي غنجي نهار الرابع خصني نلقاك كتمشي عليها مزيان، نشوفك نقول انت راك ما كتوقفش، ولكن راه غادي نوريك كيفاش تخدم بها، حيت هاد الكروسه اللي غتركب عليها غتكون عامرة حشيش وكوكايين. كيفاش؟ ايه سيدي غتكون عامرة حشيش وكوكايين. كيفاش غندير؟ ها انت انا غنشرح لك. غادي تركب عليها، حنا غنعمروها لك بالكوكايين وبالحشيش، وغادي تمشي لهاد البلاصة، مثلا المدينة ديال فاس. غتمشي لفاس، غادي تخرج من المحطة ديال القطار، وانتيا غادي تمشي على اساس انك معاق. غتركب في ال train، غتوصل لفاس، غتنزل، غتطلب شي واحد يدفع بك، شي sécurité ولا شي حاجة اللي غيدفع بك باش ما تثيرش الانظار. وملي غادي تخرج راه غادي واحد السيد غادي يشوفك، غير هو غادي يعرفك. حنا غادي تكون déjà مورينهم التصويره ديالك، غيشوفوك، غيجي عندك يقولك خويا واش نعاونك، غتقول لي غادي يدفعك، غيديك لواحد dépôt، غتخوي داكشي وغيعاود يرجعك. هذه هي خدمتك. كيف غتمشي ترجع تاخذ واحد 5000 درهم، صافي غير هادشي 5000. اي هاسي 5000 درهم. الا مشيتي لهاد البلايص اللي قراب 5000 درهم، مشيتي لبلايص بعاد بحال العيون، الداخلة، اكادير، غتقدر تاخذ حتى ل 7000 درهم. اش بالك؟ قال لي انا معاك. قال لي انت معايا؟ توكل على الله. السيمانة الجاية اول مشيه عندك. امتى؟ الاثنين. كيفاش؟ نهار الاثنين اول la livraison عندك. نهار الحد ناعس كنوجد في راسي الاثنين غدا الصباح اول la livraison عندي. قلبي بغى يسكت، ما جانيش النعاس، كنتقلب على اليمين على اليسار، خفت، ما نكذبش عليكم، خفت ديال بصح. كيفاش غادي نمشي وكيفاش غنجي، واول expérience عندي وهذا الشيء حرام وهذا ولا ما عندك ما دير. دخلت لهذا الشيء ما نقدرش نرجع. الصباح كنفيق، موجدي ليا الكروسه، وراوني كيفاش نسدها، كيفاش نحل الا بغيت نركب شي طاكسي، داكشي اللي درت، ووراوني الطريقة الصحيحة كيفاش نخدم بها باش ما يطيحش ليا داكشي، حيتاش كانوا خاشين داك الحشيش في داك البلاصة فين كتكون البونجه، وانا déjà جالس على داكشي. خرجت من تما، شديت طاكسي، وريتو كيفاش يجمع الكروسه، جمعها حطها الفوق. ملي وصلنا نزل ليا مول الطاكسي الله يجازيه بخير، وانا داير فيها الدور ديال انني ما كنتمشاش. مشيت لل train، داكشي اللي كان على اساس انني انا ما عندي ما ندير، خاصني في كاع الحالات خاصني نبيع داك السلعة. مشيت وصلت لفاس. ملي وصلت لمدينة فاس، خرجت من كيف ما قالوا لي، خرجت من المحطة، هو يجي عندي واحد السيد قال لي نعاونك، قلت لي مرحبا خويا. وكان عندنا واحد الرمز السري كيقولوا لي، قلت لي مرحبا. دفعني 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 توصلنا لواحد الزنقة، طلعني لواحد الكراج. ملي دخلنا لذاك الكراج خواو السلعة، عاوتاني خرجني من داك الكراج على اساس انني كملت ال mission ديالي، mission possible، داكشي ناضي كيما بغاو. وصلت السلعة وانا ما قاداني فرحه ملي خويت داكشي. رجعت لفاس، مشيت لبيتي ارتاحيت. الغد لي مع الصباح مشيت لعندو، خديت 5000 درهم. عرفتي ملي شديت ديك 5000 درهم فرحت، واو خدمة سهلة بالزربه، 5000 درهم، ترى هذه هي الخدمة. فرحت واحد الفرحة وغرني الشيطان، وبقيت خدام معاه كل مرة، انا في هاد البلاصة، انا في هاد البلاصة، انا في هاد البلاصة. دازت اكثر من عام وانا خدام معاه، لدرجة ولاو عندي الفلوس وكنخدم، وتا واحد ما عرفني شي نهار. واحد النهار وانا جالس في واحد القهوة، حتى غدوز من قدامي واحد الدريه ما شاء الله بالزين، دايرة الزيف والاحترام وواحد النور على وجهها. مشيت تبعتها، السلام عليكم. وعليكم السلام. اختي بغيت نهضر معاك. والو اختي الله يجازيك، انا راني ناوي الحلال، ما باغيش ندير هادي ولا هادي. والو شوية وانا نقول لها اختي عطيني غير نمرة باباك، انا ما باغيش ندوي معاك انت، عطيني نمرة باك، انا راك عجبتيني. والو شافت فيا وهي تحت راسها وزادت. قلت لها اختي الله يرحم الوالدين، انا راه ما بغيتش ندوي معاك، غير وقفي اولا خليني اعطيني شي حل الله يجازيك بخير. تخيل معايا ديك الدريه ملي وقفات قالت لي اش بغيتي؟ قلت لها ما بغيت والو، بغيت نمرة باباك، انني نقصني شريف ونيتي صافية وعجبتيني وما باغيش الحرام، باغي الحلال. واخا سمحوا لي انا راني عجبتني، وفي الاول ما كنتش بغيت الحلال، كنت بغيت نتصاحب معاها، ولكن ملي دارت داك le geste قلت والو هذه هي الدريه، هادشي اللي بغيت، الدريه تكون داخله سوق راسها وبخير. عطاتني نمرة باه وقالت لي شوف عيط ليه وقول ليه راه انا دويت معاها. داكشي اللي كان، عيطت ليه السلام عليكم. وعليكم السلام، الله يخليك راه البنت ديالك راه اللي كاينه اللي كاينه اللي كاين. قال لي شوف الشريف، الا بغيتي الحلال مرحبا بك، كنتي بغيتي تفليا سير الله يسهل عليك، انا بنتي عارفه اش كتسوى. قلت لي شوف الشريف انا ما باغي حتى شي حاجة، الا مسالي اليوم في العشية نتلاقى انا وياك نهضروا ولا غدا الصباح. كان بان لكم مزروب، ولكن راكم شفتوها راه غديروا اكثر مني. المهم ما عليناش، داكشي اللي كان. حاولت انني الغد ليه مشيت لبست costume، تلاقيت معاه، سلام سلام، ها اللي كاينه اللي كاينه اللي كاين. قال لي فاش خدام؟ قلت ليه فاش خدام وفاش خدام واش خدام. الله يسمح لي ما قلتش لي خدمتي الحقيقية، قلت لي كنبيع ونشري، قلت لي كنجيب السلعة وكنبيع على الناس هنايا وكندخل هاد السلعة ديال ال sanitaire وهذا، مع انا فاهم شوية في داكشي ديال الروبينياج وداكشي ديال ال sanitaire، حاولت نغمق عليه شوية. تاق قال لي جيب والديك ومرحبا بكم. قلت لي السيمانة الجاية ان شاء الله حنا غادي نجيو عندكم. قال لي الف مرحبا بكم. صافي داكشي اللي درت، مشيت عند الوالدة ديالي شحال ما شفتها، ملي شافتني تفاجات. قلت لها المهمة، قالت لي نعم. قلت لها انا عارفك ما حاملنيش نجي عندك، قلت لها ولكن انا راه ولا عندي الفلوس، راه وليت كنبيع ونشري ونحمد الله ونشكر، ما خصني خير. شوفي الله يرحم الوالدين، انا ما بغيت منكم والو، انا بغيتكم ما تمشيو تخطبوا معايا. قالت لي سير بعد مني. قلت لها شوفي مهمتي، هاكي ها 10000 درهم، سيري خدي داكشي اللي خاصك، واللي خاصات في الخطبة انا ناخذها، واللي خاصاتك نعطيها لك، غير يلاه معايا. انا هاد بنت الناس مهمتي راه عجبتني، الله يرحم لك الوالدين، انا نعطيك اللي بغيتي. ملي شافتني هكاك وهي تقول لي انا نمشي معاك. مشات معايا هي والزوج ديالها، دازت الخطبة في سلام. الدريه ملي مشينا عندهم والديهم الله يعمرها دار، ناس دراوش كيصليو، ناس داخلين سوق راسهم، كيبان الايمان عليهم باين، غير بنتهم كيفاش دايرة راه هي تقول لك. صافي حد الوالد ديالها لا شروط لا حتى شي حاجه، قال لي حاجة وحده، انا بنتي امانه عندك غادي نعطيها لك تهلا فيها. قال لي سير جلس انت والدريه في الصالون، الا اتفقتوا الله يكمل بالخير. مشينا جلسنا انا وياها، تعرفنا على بعضياتنا، صافي مشات عند ما قالت لها نتوكل على الله واللي بان لك ماما انا معاك. داكشي اللي كان. السيدة مشات قالت للراجل هاد الهضرة، قال لنا نقراو الفاتحة. داكشي اللي كان، قرينا الفاتحة، داز واحد شوية درنا l'acte، تزوجنا. السيدة الله يعمرها دار، وانا بقيت في نفس الخدمة، غير باش ما نبينش انني ما عندي الفلوس ومنين كنجيب هذا الشيء وحتى واحد ما يعرفني. مشيت درت واحد المشاريع، درت واحد ال droguerie، وليت انا خدام كنريح فيه. ملي كيكون عندي شي بريكولا كنقول للمدام سيري لداركم انت، راه غادي نمشي نتقدى السلعة من هنا، نمشي نتقدى السلعة من هنا، داكشي اللي كاين. وما كيعرفونيش. ملي كنبغي نمشي نقضي بريكولا ونوصل الحشيش، حيت انا déjà باقي مع السيد اللي كنقول ليه الحاج، كنقول راه غادي نمشي نتقدى السلعة. صافي كتمشي لدارهم ديك الليلة، كنمشي نقضي غراضي انايا نهار يومين، كنرجع كنمشي نجيبها من دارهم. واحد النهار اخوتي جيت عارفها انها مشات لدارهم، هي ما مشاتش. انا ملي جيت دخلت للدار بان ليا الضو طافي، دخلت للدار، مشيت للكوزينه خديت من ناكل، كنهضر مع السيد، عيط لي الحاج كنهضر معاه، بحكم على انها هي عرفتني جيت وشافت الطوموبيل ديالي، بغات دير ليا واحد المفاجاة زعما كانها زوجها، مشات لبسات واحد اللبسه مسكينه وهذا وهذا، على انها بغات تفاجئني وتوحشتني. داكشي اللي كاين. هي جاية كتسحلت وانا ما عرفتش كاينه في الدار، وطافيه الضو على اساس باش دير ليا مفاجاة. انا كندوي مع الحاج على ان الحشيش وصل مزيان والغبره وهذا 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 وهذا. واحد الوقيته كنلقاها قدامي، حميد؟ قلت لها نعم. قالت لي اش هادشي سمعت؟ قلت لها شنو سمعتي؟ قالت لي واش انت كتبيع الحشيش؟ كيفاش هادشي كتوصل؟ انا شوف الله يرحم الوالدين، انا ما عندي ما ندير بهاد الشيء، انا الله يجازيك بخير، انا ما باغاش ناخذ هادشي ديال الحرام، وما باغاش الحشيش، وما باغاش هادي، وما باغاش هادي، وما باغاش هادي. شفت تعيت وانا نقول لها شوفي انا ما باغيش ندير شي حاجة خايبة فيك، سيري بديري راسك ما سمعتي والو. قالت لي شوف انا غنمشي غدا نقولها لبابا. قلت لها شوفي الله يجازيك بخير، سيري في حالك، بعدي مني هاد الليلة، انا راه كنت كنضحك مع صاحبي. قالت لي انا ما كنتيش كضحك، انا سمعت كلشي، وهاد الفلوس اللي عندك راه بصح نيت، راه ماشي ديال هادشي. بديت كنتزايد انا وياها في الهضرة وانا ندفعها، ملي دفعتها وهي طيح من الدروج، طاحت على راسها، كيبان ليا الدم. نزلت كنقلب فيها، مالك مالك، مسيتها لقيتها توفات، الدقات ديال القلب ديالها ماتوا. يا ربي السلامة، انا اش غندير، انا اش غندير؟ شديت في راسي ما لقيت ما ندير، مشيت جلست تلفت، اش غندير في هاد اللحظة، اشنو خصني ندير؟ ما عرفت ما ندير، الدنيا دارت بيا، بزاف د الامور كيدوروا ليا في بالي. اول حاجة خصني نخفي هاد الجريمة، حيت الا مشيت تدخلت للحبس وعرفوني وسولوا عليا البوليس غادي يعرفوني اشنو كندير. الحاجة الوحيدة اللي طاحت لي في بالي انني خصني نتخلص من هاد الجثة. هذاك الشيء اللي درت، مشيت تخلصت من الجثة. حاولت ما نقولش لكم، ما عرفتش كيفاش قردتها، درتها في ميكات، شديت داكشي، سيقت البلاصة، هزيت داكشي في الميكات ولحتو في ال coffre ديال الطوموبيل، ومشيت لاقرب روضة، مشيت لاقرب روضة وحفرت تما وخشيتها تما. اش غنقول لكم، لحت كلشي تما، ما نعستش ديك الليلة. رجعت مشيت كبيت الماء القاطع في هذيك البلاصة اللي كان فيها الدم، كبيت جافيل، سيقت، ما خليتش الدليل مورايا والو. واش خليت شي دليل؟ ما خليت حتى شي دليل، واخا تقلب ما تلقى والو. صافي حتى لهنا جيت الغد لي الصباح، ضربت 4 الصباح، كنعيط في التليفون لباها حيت انا عارفو كينوض يصلي الفجر. السلام عليكم السي الحاج. وعليكم السلام. قول لي مرتي راه كنعيط لها وما كتجاوبنيش، واش عندكم؟ قال لي لا ما عندناش. قال لي ولكن راه قالت لي راه عندكم. قال لي لا ما عندناش. قال لي صافي انا جاي، انا جاي دابا. مشيت لعندو، هزيتو جبتو للدار، دخل. قلت ليه السي الحاج واش دابا هادي حاله؟ واش انايا عارفه كتمشي غير عندكم؟ والله يرحم الوالدين فينا هي الدريه، ياك ما كتعرف شي واحد؟ عا ما تكذبوش عليا، واش كانت كتعرف شي واحد قبل ما تزوج بيا؟ قول لي الصراحة السي الحاج. السيد دخلو الشك، او فين مشات الدريه؟ ملي مولف كتسافر كتجي عندنا، ولكن راه ما جاتش عندنا هاد المرة، حنا راه ما عرفناكش انك مسافر. سول مرتو، قالت لي راه قالت لي راه مسافر ولكن غنبقى في الدار. قال لي ولكن السي الحاج انا ملي كتسافر راه مرتي كتجي عندكم. لغت لي الصباح مشينا للبوليس، داكشي اللي درنا. سلام سلام، بغينا نديرو واحد المحضر باختفاء الزوجة ديالي. قال لي انا الزوجة ديالي وهذا راه الاب ديالها. قال لي امتى اختفت السيده؟ قال لي انا كنت مسافر وجيت البارح. قال لي فين كنتي مسافر؟ قال لي راه كنت في مدينة الدار البيضاء. قال لي شكون كدير في الدار البيضاء؟ قال لي انا بحكم انني عندي droguerie كنمشي نتقدى السلعة من تما. قال لي واخا سيدي. الزوجة ديالك كيفاش دايره؟ وريناه التصاور ديالها، درنا محضر. البوليس بداو الاجراءات ديالهم كيقلبوا عليها، وحتى حنا درنا اجراءات ديالنا وبدينا كنقلبوا. مشينا للسبيطارات، مشينا لبزاف د البلايص، عند الناس العائلة ديالها اللي كنسولوه والو، واللي كنعيطوا ليه والو. سولنا صحاباتها اللي كانت كتعرفهم قبل من الزواج والو، ما كايناش. تقول الدنيا سرطشهم. تخيل معايا كنقلبوا والو، وانا كل نهار كنمشي لدارهم باش حتى واحد ما يعرفني. صافي دازت الشهر الاول، الشهر الثاني، الشهر الثالث، بقيت كنمشي لدارهم مرة مرة، مدرة مرة مرة كنمشي نسول. وبقيت خدام خدمتي مع الحاج، حتى واحد ما عارف عليا شي حاجه، وخدام الفلوس داخله، كلشي بخير. وما فكرتش نتزوج، خليت الامور غادا كما هي. غتسولوني كيفاش غادي نتفرش، هنا فين غادي نعاود لكم كيفاش تفرشت والغلط الوحيد اللي درت واللي ما كانش عليا نديرو. واحد النهار كانوا واحد الناس اللي هما جمعية كيمشيو كينظفوا الروضة، كيحيدوا من داك الزبال، داك السحور وداك الشيء كامل. مشاو كانوا كينظفوا داك الروضة، كينظفوا، كيحيدوا الاعشاب، كيحيدوا داك الشيء اللي نايض في القبوره وهذا. واحد السيد واحد الوقيته بغى يحيد واحد الغصن ديال واحد برصامو. برصامو هو عبارة عن ديك النبتة اللي كتنوض حتى القبوره، كتنوض في هذوك البلايص. راه تقدروا تكون ما عرفتش كل مدينة وشنو كيسميوها. المهم برصامو هي ديال كتبان لكم في التصويره دابا. ملي جا كيحفر داك الجدر كتبان ليه واحد الميكه، قال راه واقيلا سحور. بقى كيحفر يحفر يحفر، ملي جا الميكه حتى كيلقى فيها العظومه ديال العباد ديال بنادم. كيغوت. جاو صحابو مالك مالك. السيد كيبان لهم مليوح، كيشوفوه هكا كيبانو ليه داكشي وراه بنادم مقرد. جاو كيحفروا لقاو الميكات. ملي لقاو الميكات جبدوهم، بحكم انهم كانوا دايرين ليكات ما كانوش البصمات ديالهم بقاو تما. ملي جاو جبدو لقاو الموس، اداه الجريمة حتى هي مليوحه تما. وهذا هو اكبر غلط درت انا. عيطوا للبوليس، جاو البوليس ديك الساعة، عيطوا على طب شرعي، جا حتى هو، جا عينوا المكان، هزوا داك العظومه، داروا لهم l'ADN، اكتشفوا على انها المدة ديال 4 شهور باش ماتت الضحية. قلبوا في حاله الاختفاء في هذيك المدة ديال 4 شهور، لقاو الزوجة ديالها، وهما تما فين تاكدوا، داروا l'ADN، لقاو حتى من اداه الجريمة، شافوا البصمات، كانت البصمة ديالي تما. كنعاود لكم هادشي وانا نادم. عيطوا علينا البوليس، سلام سلام، الزوجة ديالك راه لقيناها مقتوله. كيفاش؟ فين مقتوله؟ لقيناها مدفونة. انت ما فخبارك والو؟ لا ما فخباري والو. وهي تفتح التحقيق، سولوا عائلتها، سولوني انا، حتى قالوا لي ما تفوتش المدينة وما تخرجش من خارج المغرب، حيتاش غادي نحتاجوك وضروري خصنا نعرفوا شكون يقتل الزوجة ديالك. البوليس بقاو تابعيني وانا ما عارف والو، بقاو تابعيني كيشوفوني يحطوا واحد وانا ما جريتش. انا كنقول راه حتى واحد ما يعاقب ليا، وانا نسيت ان اداه الجريمة تما، حيت هما ما قالوش لي اداه الجريمة راه كاينه تما. مشيت حاولت، بقيت خدام مع الحاج، خدام. واحد الوقيته وانايا جالس في الكرسي، وصلت لمدينة الدار البيضاء حتى وقفوا عليا البوليس وانا جالس في الكرسي. السلام عليكم. وعليكم السلام. حميد؟ تفضل معنا. كيفاش وانا كيفاش؟ هما البوليس ديال الدار البيضاء كيحسبوني على انني بصح نيت handicapé، يمكن ما وصلهمش المعلومة مزيان، ولكن تعاملوا معايا بواحد المعاملة اللي زوينة على انني من ذوي الاحتياجات الخاصة. قلت لهم غير سمحوا لي انا غادي نوقف. كيفاش؟ ما فهموا والو. تو كيسولوا فيا واش كتسعى؟ لا. كيفاش هادشي؟ داوني هزوني، مشيت لمدينة طنجه، هزوني مدينة طنجه، مشيت لتما، بدا معايا التحقيق. السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي علاش قتلتي مرتك؟ قلت لهم انا ما فخباريش كيفاش قتلت مرتي. قال ليه بلا ما تبقاو. تهضر بزاف، ضغطوا عليا بزاف، كنتهرب من هنا كنتهرب من هنا، ولكن البوليس تبارك الله عليهم حطوا جميع الادلة ضدي، كلشي قدامي كلشي قدامي. مشاو هزوني داوني للدار، مشاو قلبوا الدار مزيان، مشى الطب الشرعي للدار وانا واقف، وداروا واحد المحلول على انه كيكشف البلاصة اللي داز فيها الدم. وهذا المحلول انا اول مرة غادي نعرفه. كبوا واحد المحلول تما في الدروج، كبوة في جميع البلاصة، وهو في القنيته ديال الدروج شي بلايص اللي نقولوا انه ما كيبان لينا بحال داكشي، بحال الضو كيشعل تما، بحال داكشي كيبري. شافوا الدم تاكدوا وهما يرجعوني لل commissariat. وقفوا قدامي قال لي شوف بلا ما تقدر علينا غنجيك من الاخر، الموس او اداه الجريمة لقينا فيها البصمات ديالك باش تصفات للسيدة، الميكات اللي كانوا تما فيهم البصمات ديالك. وانا غير كنشوف توترت عرقت شوية بديت كنبكي. انايا الشاف ما كنتش بغيت نقتلها، ولكن راه سمعتني كندوي وانا ما عرفتش كيفاش، وجيت غير ندفعها وطاحت من الدروج وماتت وما عرفتش ما ندير، وبغيت نخبي اداه الجريمة ندمت الشاف ندمت. قالوا لي كان عليك تندم ديك الساعة، اما دابا ما عندك ما تندم، وكتمثل علينا وشاي وكتبلغ وان الزوجة ديالي مضرة. وانا الشاف انا خفت انا اللي قتلتها، انا اللي قتلتها. عاود لينا كيفاش قتلتها. كنت داخل الدار وكنت كنهضر مع واحد صاحبي وسمعتني، وانايا بحكم كيف ما شديتوني وما قلتش لكم، لقاو عندي الحشيش في جيبي، ولقاو حتى في الكروسه، حيت ملي وقفت جاو جمعوا الكروسه وهي تفرقع وما لقاو عندي الحشيش والكوكايين. حسيت براسي غرقت صافي. قلت لهم راه عاودت لهم، دويت مع الحاج. شكون هو هاد الحاج؟ هو اللي كيعطيني يوصل ليه السلعة. ملي مشاو انت كتخدم معاه تقريبا شي عامين دابا تبارك الله، فين كدي السلعة؟ خوتي عاودت لهم كلشي، ما خزنت والو صافي اللي كاين. قلت لهم الحاج فين كيكون، تعتقل الحاج، تعتقلوا كاع دوك الناس اللي كنت كنوصل ليهم، كاع المحلات اللي كان. شدوا واحد الشبكة كبيرة ديال المخدرات بسبب ديك السيدة اللي توفات، حيتاش الروح عزيزه عند الله. ولا سولتوني واش نادم على هادشي اللي درت، غنقول لكم ندمت بزاف، حيتاش دخلت للحبس وتحكمت بالمؤبد، حيتاش قتلت وكذبت وسرقت وما عرفتش ما ندير، حيت انا ما كانش عليا ندير هكا. القصة ديال اليوم اخوتي ديال حميد اللي عاود لينا القصة ديالو، قصة ديال سيد اللي حاول اولا غرو الطمع، اولا مشى في الطريق السهلة، الطريق ديال الشيطان، الطريق ديال الحرام كيف ما كنقولوا، طريق الحرام بالزربه كتسالي، اما طريق الحلال كتكون صعيبة وكيكون فيها شوك بزاف، ولكن كتكون زوينة وكتذوق داك الطعم ديال الفلوس اللي كتاخذ. طريق الحرام عمرها كتوصل، والحرام حبلو قصير، وكيف ما كانوا كيقولوا الناس زمان الحرام بحال شي ورده عنده عرق واحد وخارجه منه 99 ورده، الا مات داك العرق 99 ورده كلها غتموت. اما الحلال فيه ورده واحدة و99 عرق، الا مات عرق كيبقاو 98 وكيتزادوا العروقه. سيدي حتى هنا سالات القصة. حميد كيف ما شفنا تحكم عليه بالمؤبد وغيدوز حياته كلها في الحبس، وبسبب ديك السيدة الله يرحمها اللي ما دارت لا بيديها لا برجليها، اللي تلاقات مع هاد السيد ماتت، كانت ضحية، وبسببها شد حميد وشبكة اجراميه كبيرة. والروح عزيزه عند الله، واخا تخبيتها تعيا غتفضح تفضح. حتى لهنا غتكون سالات القصة ديالنا، نتلاقاو في قصة جديدة. مع السلامة. الله يعاونكم.